مثل ما النساء يفحصون الصدر لما واحد يكون بالحمام، ممكن يفحص الخصيتين يشوف يحس في شيء موجود يستدعي انه يراجع طبيب او لا. يعني كجزء من عملنا بشكل يومي نلتقي مع الرجال يعانون من مختلف المشاكل المتعلقة بالمسالك البولية والصحة الجنسية. أسباب ضعف الانتصاب عديدة، منها أسباب نفسية وسيكولوجية ومنها أسباب عضوية. الأسباب النفسية منها التوتر والسترس اللي موجود في حياتنا الحالية، عمل بساعات طويلة، النوم أقل، التدخين، قلة الحركة، كل عوامل مجتمعة أدت إلى كثير من الأعراض والظواهر الجديدة بشكل عام وبشكل خاص على الصحة الجنسية للرجل والمرأة. بشكل عام هو أنه وجود خروج سوائل لزجة من الإحليل، هذا أهم عرض. الأعراض الثانية الحرقة، وجود حكة بالمنطقة، هي قد تكون علامة على وجود التهاب منقول جنسي. القذف المبكر له أسباب كثيرة، يكون شبيه بالضعف الجنسي لأسباب متعددة. هذا ممكن أنه المداعبة الجنسية تكون أطول قبل ما يكون في علاج للعضو الذكري، في أدوية معينة، في طرق معينة الإنسان ممكن يستخدمها، هي أدوية تخدير موضعي، وفي أدوية أحيانا تأخذ عند الطلب كشكل حبوب. نمط الحياة، السلوك الحياتي هو من العوامل المهمة اللي تلعب دور بصحة الرجل الجنسية. البروستات هي غدة تقع في حوض الرجل ما بين المثانة والإحليل. وظيفة البروستات هي إفراز سوائل تحتوي على الغذاء للحيامن المنوية. فحص البروستات يتم بطرق متعددة، واحدة منها عن طريق المخرج، فتحة المخرج بالإصبع، نشوف حجم البروستات، نشوف إذا نحس في أورام مختلفة، نحس إذا هي كانت مؤلمة بالضغط عليها أو لا. في كثير من الأحيان ممكن إذا المريض يشعر بحرج من هذا الفحص، إن واحد يستعيض عنه بسونار اللي هو الألتراساوند، يا أما عن نفس طاق فتحة المخرج وعن طريق البطن لقياس حجمها. إذا كانت في مناطق ورمية ممكن نلاحظها عن طريق الألتراساوند. الحجم الطبيعي للقضيب سؤال صعب الإجابة عليه، لأنه الموضوع الحجم مرتبط بعوامل كثيرة، منها عوامل الوراثية، مثل ما يكون الإنسان طوله، هذا قصير هذا طويل، لأنه أهله قصيرين أهله طويلين. بس في دراسات معينة قاست أطوال العضو الذكري، فتقريبا يعني نقول بين 7 و10 سنتيمتر الطول الطبيعي قبل حالة الانتصاب، وفي حالة الانتصاب بين 12 و15 سنتيمتر تكون هذا الطول الطبيعي. سرطان الخصيتين شائع بالأعمار بين 18 و 35 سنة، فعند الشعور بوجود كتلة يجب الذهاب إلى الطبيب لإجراء الفحص السريري حتى نشوف إذا هذه الكتلة كانت كتلة سرطانية ورمية أو لا، لأنه في أحيانا بيصير عندك دوالي في الخصيتين، أحيانا يصير عندك فتق مائي حول الخصيتين، هذه عادة تكون غير خطرة. أكيد لكل الرجال ويصير عندهم عادة، كما في فحص دوري للثدي موجود عند النساء على الأقل مرة في الشهر، لما يغسل بالحمام يكون ممكن يفحص الخصيتين بشكل أنه يحس لو في كتل موجودة في الخصيتين تستدعي أنه يتصل بالطبيب. التدلي أبدا ليس عارض لأي مرض، يعني التدلي هو حالة تشريحية طبيعية موجودة في جسم الإنسان. العادة السرية أو ممارسة الجنس هو جزء من تفريغ الإنتاج الحيامن الموجود، حتى لو الإنسان ما مارسها، في الجسم عنده تفريغ طبيعي، الاستحلام إنه يصير إنه فجأة إنه هذا تطلع، هذه حالة صحية. في دراسات ولو إنه ما دراسات قوية جدا أثبتت إنه مثلا كثرة ممارسة الجنس على الأقل ممكن تقي أو تقلل من نسبة الإصابة بسرطان البروستات بالمستقبل. هذه الدراسات مبنية على عدد قليل من المرضى، يعني لا يوجد عامل واحد يعطينا جواب واضح عن ما إذا كانت العادة السرية كثرتها أو قلتها مضرة أو مفيدة.
قبل عمر 50 سنة تكون عادة مشاكل ضعف جنسي، مشاكل جنسية، مشاكل التهابات مجاري بولية تنتقل عن طريق الجنس. بس يبقى من أكثر المرض شيوعا بالمسالك البولية هو حصى الكلية، يعني هو عبارة عن مرض زادت نسبته بالسنين الأخيرة بشكل مش طبيعي، خصوصا الشرق الأوسط، يسمى حزام الحصى، لأنه نسبة تكون الحصى بيح لحد 20% من الناس اللي ساكنة. شرب الماء والسوائل بشكل متواصل تعمل غسيل للمسالك البولية بشكل دائم، هذه من أفضل العادات. درجة الوعي قليلة بصراحة بسبب خجل كثير من الرجال للذهاب إلى طبيب العام أو طبيب المسالك البولية للفحص. العيب أو الخجل، أو يعتبرون هذا انتقاص من الرجولة، بعض الأعراض أنه ما يحكي عنها أصلا، يعني مقارنة الرجال والنساء. حتى الرجال نقاشات بيناتهم تكون تتجنب هذه المواضيع الحساسة. حتى ثقافة دراسية، يعني احنا ما في مدارسنا في توعية أو ثقافة جنسية، على الأقل الأمور الأساسية والبسيطة. لازم نلقي لنا أحد ممكن نناقش وياه، إذا كان أخ كبير، إذا كان صديق قريب ممكن يساعد. بس المهم نركز على الجانب العلمي والصحيح والمعلومة الدقيقة اللي توصل للشباب. أكل واشرب وتحرك ونام ولا تتوتر. لا تتوتر.